السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. اليوم عندنا هنايا ترحب بك النعيم يا اخي العزيز. خي علاء، مرحبا بك اليوم. بعد كنشدوا التحيه الخالصه الاخ علاء انه بارك الله فيكم، الله يجعل تكون قولا وفعلا وهو الاسلام الرفيع، وتكون مقبوله في الميزان الرفيع بحق الانسانيه اللي هي قبل كل شيء اخر. حق الانسانيه وحق الخلق الكريم في هذا الامر هذا، بالايمان الحق قبل الدين وقبل المنزل. هاد أرنا المقاييس الأخرى ما استطعنا منها إن شاء الله، وما اتفقنا أو ما وافقنا أو ما التحقنا وما تسابقنا وما تنافسنا، والبقية لله تعالى. الله يجاوز علينا جميعا. أخ علاء، عندنا واحد السؤال هذا السؤال هذا كثير من الناس بغاو يسولوه، وبغاو يسولوك أنت بالأخص أخي علاء، ويكون واحد الجواب يعني اللي شافي وكافي لهذا الناس اللي إن شاء الله وبحمده. أخ علاء، هذا السؤال هذا كيقول: ماذا تقول في نساء متزوجات أصبحن يغرين الرجال بحجة روتيني اليومي؟ هذا السؤال أخي علاء نزيد نوضحه بالدارجة. بمعنى حجة الروتين اليومي، السؤال كامل واضح. نساء يغرين الرجال بحجة الروتين اليومي. الروتين قاتل في الحقيقة، الروتين القاتل. نحن نعرف الروتين ليس هو الرومانسية، الروتين هو الشيء الذي يتكرر ويمل فيصبح ضيقا على النفس وخناقا عليها وثقلا عليها حتى يطمسها، حتى يدسها، ربما حتى يخنقها إلى القتل، حتى يقتلها. الروتين قاتل. إلا أنني ما فهمتش المفهوم من هذا الأمر هذا. المهم هاد النساء الذين يغرنون بالروتين القاتل، وذاك الروتين القاتل هو كيتعاش واقيلا في كل بيت. فعلا اخي علاء، ولكن هذا الروتين اخي علاء عنده واحد السلبيات على المجتمع المغربي بخاصه. والا كان خارج على النمط الحقيقي ديالو او فات الحدود ديالو، فعلا غادي يصبح بحال هذا. اخي علاء، انا كتلقى ان واحد النساء متزوجات عندهم الرجال ديالهم، ولكن كيصاوبوا واحد الفيديوهات باش انهم ينالوا الشهره. هاد الفيديوهات حنا كنشوفوا ان فيديوهات مختله فاضحه، يعني كتلقى ان واحد المراه يعني متزوجه، عندنا واحد الحسن اللي هو الرجل ديالها، وكتبين واحد كتبين يعني التفاصيل ديالها واحد الملابس يعني اللي شفافه واللي ايوا خويا هادشي هذا اصبح زعما من البديهي على الارضيه، فهمتيني. ولينا كنناقشوا اشياء هي براسها اصبحت روتين قاتل، فهمتيني. اشياء تتكرر في النقاشات والجدالات وفي الفتوات وفي اللقاءات وفي الدروس وفي ماذا اقول في الحوارات وفي موائد النقاشات وهي اشياء تتكرر، اصبحت روتينيه وقاتله في حد ذاتها ولا معنى من ذلك. اذا اخي العزيز الحقيقه اش غادي نقول لك؟ حسبنا الله ونعم الوكيل من كل شر عقيم من اسرار الدنيا والدين، وحسبنا الله الحي الذي لا يموت من شر كل حي يموت. لا جينا ندخلوا لهذه المحاسبه هذه وخلي الحساب لمولاه. واش غادي نقول لك؟ اللي كيدبوا كيهب على الارض كله، فهمتي، كينتظروا الحساب الشديد في الحقيقه. ان الناس ولات غادي اش غادي نقول لك؟ عايشه واحد الحياه اش غادي نقول لك؟ يدعون بما سمي بالاسماء وبغير مسمى وما رسم على الصفائح بالطباشير وما كتب بالأقلام على الصفحات، لكن كما قيل في هذه الأبواب عجبا عجبا كل العجب ولا عجبا في أمر الله، ويا لغرابة الأمر ولا غرابة في الله، أننا نسمع ما لا نرى، نسمع شيئا ونرى شيئا آخر. عجبا لما تراه العيان ولما تسمعه الآذان. إنما تسمعه الآذان شيء وما تراه العيان هو مناقضا مرادفا مضادا مخالفا 100%. إذا أخي العزيز، الإنسان بحقيقة قد شهد الله وملائكته فيه وأولو العلم قائما بالقسط يوم القيامة، وبحقيقة ظالم ثم ضال ثم تائه ثم ماذا أقول؟ والله إن لم يرحم الله فالكل للنيران أخي العزيز. حتى الذين يدعون في الحقيقة أننا مؤمنون ومسلمون، وليس كل من قال إني مؤمنا مؤمن، وليس كل من قال إني مسلم مسلم. والله العظيم الناس غير غادي يرى راسها مشي مدبدبة، داك الشيء بعيد كل البعد. إذا الحقيقة حنا كنعيشوا على أرض الخطيئة. إذا اترك العبد لمولاه ما دام الأمر لله. فيك ما تحرز، وفيك ما تعمل الحدود، وفيك ما تتقى الله في نفسك ما استطعت، وتخلي الوقاية بينك وبين الآخرين وقاية لنفسك، والوقاية خير من العلاج، وبينك وبين الله حياء واستحياء. فتبارك هذاك عندك الموازين ديالك والنتائج ديالك هذيك طيبة. كنت على ما انتم كتدعوا بشيء وانتم لا شيء اخر، وكتظهروا بشيء وانتم شيء اخر، وهذا هو المرض اللي صار الارض كامله واللي كيدبوا عليها في حقيقه الله. ونطلبوا الله السلامه والعافيه. وفعلا انت امراه متزوجه في الدار ديالك وتولي تبين لي المفاسد ديالك في وسط الكوزينه ديالك ولا في وسط البيت الناس ديالك، والعالم كله غيشوفك في ذاك البث المباشر او في ذاك الفيديو في محطات واحده اخرى.
هذا والله لمنكر عظيم. قل اللهم منكر ولا حول ولا قوة إلا بالعظيم هي أضعف الأيمان. إذا المسألة دي كترجع أنت قلت لا حول ولا قوة إلا بالعظيم أضعف الأيمان، الآخر قال كلمة صديقة علمية هذاك قسطه هذاك دوره، واللي هذه القضية كترجع فهمتي في الحقيقة. قال لك العصا على رأس من عصا، هذه كترجع دائما لذاك اللي هو اللي عنده زمام الأمر في يده. هذاك اللي عنده زمام الأمر في يده هو اللي مسؤول عليه 100%، هو اللي كيتحمل العاقبة هذه كاملة إلى يوم الدين. وما نقدرش نحدد لك الموقف فيه شكون هو بالضبط، لا من هذه الجهة ولا من ذاك الجهة، ولا في الشمال ولا في الجنوب ولا في المغرب ولا في المشرق. هذه حقيقة كل إنسان أو كل آدمي يدب على هذه الأرض. إذا أخي العزيز اللي هما أهل الشرف وأهل الوقاية، وإن كانت بهم أخطاء أو بهم زلات أو بهم نفسية ومبتوت فيها شهوة، يعرفون كيف يتصرفون ويتعاملون مع هذه المواقف، إما في الستر والحصر، وإما بالمقاومة والاتقاء، وإما في الحقيقة بيننا وبين الله. وإذا شافنا الله اللهم الملاقاة مع الله ولا مع عبده. ولا يا أخي العزيز هاد السفالة وهاد المجنون قلة الحياة هكذا عن سبيل التشهير وحشمنت وباك الصباح كما قالوا لك. أصبح ولله الحمد، أصبح ولله والحمد لله رب العالمين. قد أصبحنا نشهدك الله لا إله إلا أنت والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط إلى يوم القيامة. وهذه موازين الإنسان، إذا لقاه واللي لقاه شي لقاه راه والعياط له. إذا هاد الناس هادو من الحياة وهادو جاو مؤخرين. هادو ربما قال لك إذا كنت في صحة جيدة تحيا بين المرضى ستؤذى، لأن المرض يؤذي وينتقل. فاتخذ الوقاية لنفسك، لأن الوقاية خير من العلاج. هادو الناس مساكن براسهم ما يتلاموش واقيلا بحقيقة. لأن انت ملي كتدخل الشركات اليوتيوب عاملة خبلة، الإذاعة والتلفازة عاملة خبلة، التلف والاستفزاز والتصدار، واليوتيوب شركة ما وقرت لا كبار ولا صغار ولا احترمت الضمائر ديال الإنسان ولا المخاخ ديالهم. داك اللي عاد غاينض ولا واحد الهجوم شرس للغاية على النفسية البشرية وعلى الضمائر البشرية وعلى هذه الأرواح والأجساد الضعيفة. أما الحقيقة اللي هي مسؤولية وأمانة في الأعناق ديال البشر، وبنادم غادي غير كيتفرفخا وغادي غير كيدسفخا وغادي كيدس في نفسه وهو ما صايغش الخبر. وقال لك يا أخي العزيز صلى الله على الحبيب ما صفى منا لا ماء ولا سماء ولا حليب، واللي يحفر شي حفرة كيطيح فيها حتى كيخيب. وهذا هو الواقع. انت كتشوف هاد الحفره هادي اللي جا واحد من الناس وقال مع راسو هو شويطن من شياطين الانس ويعمل هاد الحفاري هادي البنو ادم باش يدمر الاخرين باش يحطم الاخرين ولا باش يضيع الاخرين باش يضل الاخرين. صدق الارض كامله وهي العائله البشريه كما قال بروسلي. في الحقيقه ما كانش كيصحاب ديك الراجل هذاك فيلسوف وعبقري حتى هو، كما سماوه في الزمان ديالو في الصين الشعبيه رسول الحق. رسول الحق هو يعني رجل هذا قد سموه في الصين في زمانه، وكل باذن الله سموه برسول الحق. على شي نصيحة كتقدم لهذا سماوه برسول الحق يا أخي العزيز. وشنو قالوا فيه؟ كان كيقول شي أقوال عظيمة تسلسل كلمة لا تضيع الوقت لأن الوقت هو الحياة. المهم ليس أنك قد علمت أو تعلمت، بل هل طبقت وطبقت هذا التعليم على هذا الأرض. إذا أخي العزيز وقال واحد الكلمة معنوية في الحقيقة الله، إننا كلنا عائلة بشرية تحيا تحت مظلة هذه الشمس وحتى ظل هذا السماء، إلا أن الناس تختلف. وهذه حقيقة قالوها الأنبياء. وهذا الرجل هذا واخا بريسلي زمانه وسموه برسول الحق زمانه في الصين الشيني، يعني في الصين الشعبية، يعني قال واحد الكلمة في حقيقة نبوية هي في حد ذاتها. فهمتي أخي العزيز؟ وهذه كلمة ربما غادي يقولوها وحدين قبل منه هو في الأجيال الماضية ويقولوها الآخرين غادي يجيو مورا في الأجيال الباقية. إذا أخي العزيز حقيقة اللي بغى يستحيا من الله يستحيا من نفسه، على الأقل يحط راسو في واحد الموضوع في واحد الوقاية، واخا يكون كيما كان غير يتصرف مع الأحوال، وغادي يخلي بينه وبين الآخرين يعني واحد الوضع، وبينه وبين الله واحد الوضع، ويكون داك الشيء جميل. والله تعالى قال إذا بوليتم فاستتروا. أما مين ولات المسألة فهمتي؟ هذا اللي قال شويطا مع راسه زعما راه كيحفر عباد الله كيدمر له الضمائر ديالو، وهو تقبيه غيعيش في الدمار كبير، وداك الدمار كامل غيتقلب له راسو وتلقاه هو في حاله الآن كيف ما كان. هاد الانواع هادو ديال البنو البشر هادو وما دخلتي للاوضاع والاوساط الاجتماعيه ديالهم والاسرويه ديالهم تقبيه تاسف، وهي للاسف الشديد كيعيشوا شي حالات تنقول لك اللي هما زرعوها في الناس وهما عايشين في اسوء منها. فهمتي ولا عمي؟ اذا اخي شوف حنا سلسله كتربط سلسله وحلقه كتربط حلقه. حنا راه ما يمكنش حنا راه مسؤولين على بعضياتنا كناس. اي واحد غيوضع شي موضوع غيكون مسؤوليه حتى غدا القيامه. واش كان كيساهم؟ واش كان كيساهم في الفساد ديال ذاك المجتمع او في صلاحه؟ واش في تنبيهه وتقدم به الى الافاق العاليه والى السمو الباطي، او لا كيهود به وكينضحض به امثل الحضيض والسفاله والسفاهه والاسفل السافلين؟
إذا أخي العزيز شوف، قا واللي قا شي بقاه راه العياط راه أي إنسان من يعمل مثقال ذرة خيرا يراه ومن يعمل مثقال ذرة ومن شر الأعمال على هذه الأرض الحقيقة هي هذه الأعمال بحال هذه اللي ما بقاتش كتقدر لا انت من الذكر ولا الصغر من الكبار، ولات غادي نقول لك واحد الحمله وواحد الطوفان اكثر من طوفان سيدنا نوح، ما يبقى يلحقوا غير شي طوفان اخر واقيلا اوفى واغلى واعز واجل عند الله من هذا الطوفان الذي مر في هذا الزمن وهو طوفان نوح. في الحقيقه ليطهر الارض ويصفيها من هذه الاحوال الدنسه الدنيئه الخسيسه خاسئة، حسبنا الله ونعم الوكيل. إذا في الحقيقة إذا عم الفساد في أرض أصاب حتى الصالحين من الناس، لأن لهذا الفساد تأثير على النفس البشرية، فحسبنا الله ونعم الوكيل من شر هذه القضية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.